من امبارح انا بقول لك مشي تننزل على بيتنا، خلينا نسهل على اشغالنا وحضرتك بترفضي. وبنترك بنتنا يلي كانت خطبتها امبارح وزواجها بكره، بنتركها وحدها؟ وشو بصير لها بكلى البعباع؟ لا مش هي كلها البعبع، بس رح بيقولوا عنا انها بلا ذوق. ليش صارت الخطبة بالأول حتى تحكي؟ ليش مين كان عارف انه ظريفة بدها تخطف له بيو لابراهيم وتنزع لنا خطبة بنتنا وتأخر لزواجها؟ هلا ضروري يعملوا عرس وطبل وزمر ويتجوزوا على السكت وخلصت، اريح واوفر. لا لا دخيلك اسكت اسكت، انا بنتي وحيدة وبدي اعمل لها احلى عرس بالبلد. اسكت اسكت اسكت، وبنتك وحيدة بس امتى؟ امتى؟ هلا بس يجوا سألوا. صباح الخير. وقت هند عفيفة؟ ما دام شايفني يا استاذ اخدت لها القهوة، شو بكون؟ بتكون بعدها نايمة، بتكون ميت. صحيح بتكون ميت. نعم. انت كمان صرت تنجلي؟ اجمدي اشوف. قولي لي، لا يا سعد وصارين امبارح هون هند وابراهيم؟ للساعة 3 على بكرة. وليش كانت اصواتهم طالعة؟ ما تصالحوا وتخانقوا وتصالحوا وتخانقوا شي 20 مرة. يا عيني، إذا بالخطبة بلشوا بالمشاكل، بعد الزواج شو رح يعملوا؟ أكيد بكون الحق على بنتك. هلا فيك تحلي عن بنتي شوي؟ وليش علقوا؟ ست هند ما خليته ينام هون بالصالون. وين رح نام لك؟ يا حرام يا استاذ، بلوي القلب، نيمته بالجنينة. بجنينة البيت برا؟ نعم. هذا الصبي كتب له عمر جديد امبارح. ليه؟ لأنه بالليل سمعت حرتقة بجنينة، أخذت الفرد وظهرت، بس ما شفت حدا. يا دلي، منيح يلي ما قوصته بالغلط. يا ريتني شفته، كنت قوصته وارتحت منه وقلت بالغلط. ايوه ايوه، وهيك بتكون خليت بنتك تصير أرملة وهي بعدها بالخطبة. لك ليش هو في خطيب مثله بالعالم بينام بجنينة خطيبته بهالطقس؟ لأنه بحب، مش مثل حضرتك بلا قلب. على بكرة الصبح بلش باب قصر يلي الزندق. عفيفة. نعم استاذ سامي. شوفي من في على الباب، بس إذا كان حدا من الطلاب قولي له كلهم نايمين مخمودين، ما في حدا. حاضر. حاضر. مش هو البيت؟ ما في حدا في ذوق بهالبيت؟ شو هالعيلة اللي الله وقعني فيها؟ مش هالعيلة اللي الله وقعني فيها؟ تعال. اتركني. منو هذا اللي ما عنده ذوق؟ رد علي، مين اللي ما عنده ذوق؟ كلكم بالبيت ما عندكم ذوق. لك شو عملنا لك؟ وانت اولهم بتواخذني يا عمي. طب قل لي شو عملنا لك؟ لك روح اسأل الست هند اللي كفشلتني كفشلة بالليل من هون، ما خلتني نام بالصالون وزتتني خلتني نام بجنيني وبهالسقعة. لك لا كمال، وانت شو اللي الله جابرك تنام بجنينه وبهالطقس؟ عقلية بنتك المتأخرة عن ركب الحضارة 10000 سنة. بتستاهل. وانتم ما عندكم قلب؟ ما قلتوا حرام الصبي، ممكن هيدا الصبي ياخذ برد برا، ممكن تنضرب رياته برا. ما قلتوا؟ انضربوا رياتك؟ ما بعرف، بس لحد هلا حاسس انه صدري مطبق ونفسي مقطوع. بتستاهل، وان شاء الله. ان شاء الله؟ ايه؟ شفت لما بقول عنك بلا ذوق ما بتصدقني، انت بلا ذوق عمي، بس لا تزعل مني، اتركني. من بعد ما تتجوزوا اوعى تخليني اشوف صورة وشك بهالبيت هون، فاهم؟ شوف من بعد ما نتجوز اوعى تخلي مرتي اذا حبت تشوف صورة وجهك، احسن ما تثبت لها نظرية داروين. اوعى اوعى. وشو هي نظرية داروين؟ انه اصل الانسان قرد. لحظة لحظة لحظة، انت القرد. لحظة. لا كمال، لا كمال. وانت تفضلي فوتي معي، خلينا نغير ثيابنا وننزل على بيتنا احسن ما ارتكب جريمة عند الصبح. دخيلك يا ابني دخيلك، ما تبقى تخلي عمك يزعل منك. ما تزعلي مني، ما تزعلي مني، دعاني كثير، دعاني كثير انت. دخيلك وطي صوتك هلا بيسمعك. بنت عمي تعال لك، تعال لك، بشرفك بشرفك، اهلك ما جبروكي فيه؟ الله يسامحهم. الله يسامحهم؟ لك الله ما يسامحهم، اكيد جبروكي فيه. انا بس شفتك عرفت انك انت ضحية من ضحايا المجتمع. مالفينا خوصيني بقى حشتك وتعطي معه. اخ اخر اخ ان شاء الله. لك ليك بيحكي معي على كل حال، روحي ما مضيع، عرفتي كيف؟ سنة سنتين بقرتها موتي وبترتاحي للأبد. روح روح. شو في عند بكره فلتانين على بعضكم مثل الإذاعات الخاصة؟ ليكي بتفهميه ما يتعاطى معي أحسن ما يتمك إياه قبل ما تتجوزي. يا عمي كرمال الله، مشان الله خلوا نهارنا رايق. أنا كنت سامعك وأنا رح فرجيك. ما بقى فيك تفرجيني شيء من اليوم ورايح ولا شيء. ليه؟ شادد دارك بالست هند؟ لا شو خص الست هند حبيبي؟ أنا شادد داري بخالتي، أنت ناسي إنه ظريفة صارت خالتي؟ صحيح؟ طبعا. إيه هيك عيلة بدها هيك خالة. تعال هون أنت. نعم. صحيح كنت نايم بالجنينة؟ لك يا ويلك من الله يا ظالمة، يا ويلك من الله بس. لك كيف نمت بجنينة بهالطقس البارد هيدا؟ كيف نمت بجنينة بهالطقس البارد؟ كيف نمت بجنينة؟ ليش أنا كنت نايم بجنينة؟ من بعد ما حضرتك كفشلتيني من الصالون ظهرتيني على جنينة، ظهرت زعلان كثير حبيبتي. ايه. فقعدت حد الشجرة، على كتر زعلي يمكن نمت. وصرت شوف لك منامات، كل الواح ثلج، الواح ثلج، ما اشوف الا ثلج بالمنامات، وحياتك. فتحت عيوني لحتى اقوم، ما كان فيني اقوم. ليه؟ كنت مروبص؟ بترجع بتقول لي مروبص؟ مش مروبص، مجمد مجمد، يعني بدك تقولي كنت congelé. مجمد congelé. وحياتك هنود لو ما مرق عند عبكره بياع الحليب. ايه. وشافني مجلد حصني هو. ايه. وجاب مي سخنة ودلقها علي، ما كان راح جليد عني وما كنت وعيت وما كنت قدرت جيت لعندي. لك امتى رح تبطل هالكذب كله؟ لحظة. بكره بعد الزواج. لك ليه معيشني بشخصيتين؟ حبيبتي هذا تكتيك عاطفي، شو بك؟ تكتيك عاطفي؟ طبعا تكتيك عاطفي. لك هنود الله خليكي، يلا خلصينا ما دام لبستي لحتى ننزل نشوف ابوي اذا كان فطس ولا تزوج. انا ما بمشي فشخه من هون الا ما تكشف عن وجهك الحقيقي. خلص وحياتك هنود، هلا بالسيارة بحكي لك، مش بالسيارة، على باب السيارة بحكي لك كل قصة حياتي. طيب اسبقني، بدي احكي مع بيي كلمتين قبل. شو سبقني؟ بدك اياني من هون لجناني اظهر لوحدي؟ يا خيي، خايف ما تضيع؟ ما بعرف، مين بيعرف؟ بعدين يمكن انخطف على الطريق انا من هون لهونيك. طب سوق ايديك ببعضهم هيك ما بتعود تضيع. يعني ما بقعد بضيع؟ لا. شفتي كيف اسمع الكلمة؟ لك تقبرني خطيبتي، لابسة بنطلون مسترجلة انت حلوة. بس بحبك. أنا هنود. هنود، اسمحي لي أحكي معك لأول مرة بحياتي بطريقة جدية. تفضل. أنا حاسس إنك مغيرة، ليش مغيرة؟ أنا حبيتك وخربت الدنيا لحتى أتجوزك، وكان كل همي إنك تكوني سعيدة، لكن حاسك منك سعيدة، ليش منك سعيدة؟ لأنك خدعتني وكذبت علي. أنا؟ أي متى؟ طب مع مين؟ أنت بتعرف لي أنا حبيتك؟ لا. وليه قبلت أخطبك؟ لا. لأني عرفتك إنسان طيب وفقير وعم تبني نفسك بجد وطموح. طيب شو اللي تغير؟ أنا لو كنت عارفتك غني وابن مليونير كنت رفضتك صدقني. ليه خفيت عني الحقيقة؟ رح بعترف لك بالحقيقة، أنا فعلا غني وابن مليونير، لكن صدقيني انصدمت كثير بحياتي. ما في بنت تعرفت عليها إلا حسيت إنها البنت حبتني لمالي، لمركز بيي، مش لشخصي. لذلك ضيقت وتركت كل الحي وكل أهلي ولجأت لهالمنطقة هي، وعملت حالي فقير وتوظفت بالمدرسة، وكنت عايش بالمبلغ اللي كنت أقبضه من المدرسة، وكنت سعيد وزادت سعادتي أكثر يوم تعرفت عليك أنت وحسيتك إنك حبيتيني لشخصي مش لمالي ولا لمركز بيي. هيدي كل القصة؟ وحياة حبنا هيك القصة، ومع الأيام إذا اكتشفتي غير شيء إلك حق إنك تتركيني. أنا لما اخترتك حبيتك فعلا، حبيتك مثل ما كنت، بس كان دايما قلبي يقول لي إنه في وراك سر. واليوم عرفت السر. عرفت السر، وعرفت إنه المرأة دايما حتسب محل. وأنا عرفت إني التقيت بالست اللي حبتني لشخصي مش لمالي، وتأكد لي أكثر إنه سعادة الإنسان دايما هي بالحب مش بالمال. غريبة الدنيا. قال أنا اللي كنت أرفض أفكار بيي لأنه بده يجوزني لواحد غني، وهلا عم بتجوز مليونير. حظك هيك، شو بدك تعملي؟ مثل ما بيقول المثل، المال بيجر المال والفقر بجر الفقر. بتحبني؟